خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناتنا وقناتكم الطب ايطالي. اليوم ان شاء الله يوم الكرعين. اليوم غنطيبوا ان شاء الله الكرعين، وكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. وكدايرين بعدا؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كدايرين مع الصحه؟ كدايرين مع هذا البرد؟ كنتمنى انكم ديما تكونوا بخير وعلى خير وناشطين، وما تنساوناش في لي كومونتير ولا جيم وتبارطاجيو مع العائله والاصدقاء، علاش لا. ان شاء الله اليوم غادي نقدموا الكرعين على طريقه ماما فتيحه. يعني طريقتها كتجي صراحه بنينه، وتمنيت انني نشاركها معكم. واخا انا ما عنديش الفخر، انا الوالد ديالي الا ما طيبهم فوق الفخر ما ياكلهم. انا ما عندي فخر، دروك غنطيبهم غنطيبهم فوق البوطه. الا شعلت الفخر يجيو البومبيه يطفيوها. ايوا واش غنديروا؟ على بركه الله غادي نبداو ان شاء الله بالطياب ديال الكرعين. ان شاء الله غادي نبداو بالاقامه ديالتنا. وهانتوما معنا غتشوفوا، يعني عندي بصله كبيره مقطعه على حسب الكرعين اللي غنطيب. يعني انا غنطيب 4 طريفات ديال الكرعين. غادي نطيب معاه الحمص، يعني الكميه اللي غادي تكفيني. يعني كل واحد عينو ميزانو كيف العاده. غنحتاجو القزبور مدقوق، غادي نحتاجو الخرقوم والكمون والبزار، سكينجبير والزعفران زغبه والمليحه. وما نساوش الثومه، يعني الثومه قد ما كثرتها صراحه كتجي بنينه. عندك الثومه والبصله، يعني كتجي بهذه الطريقه زوينه. غنديروا قليل من زيت العود والزيت الروميه كيف العاده. وان شاء الله على بركه الله غادي نبداو بالوضع الاقامه. وغادي انتم معايا. صراحه هاد الطريقه تعلمتها من عندها، يعني كطيبها بطريقه فنيه وزوينه. كطيبها هي تردها بالليل، وفي الصباح كتلقاه واجد فوق الفخر كيولي الحمص والكرعين. يعني صراحه كيجيو بنان. ولكن هاد الساعه ما عندنا فخر، ما عندنا فين نطيبوه. غادي نطيبوه بطريقتنا الخاصه فوق البوطه والمقادير ديالها. وان شاء الله على بركه الله شنو غادي نديرو؟ غادي نوضعوا الاقامه ديالتنا كما قلت لكم: الكمون، سكينجبير والبزار والقزبور حبوب، وقليل من الملح على حسب الذوق. وما نساوش الزعفران الزغبه. وان شاء الله كنتمنى ان هذه الوجبه تنال الاعجاب ديالكم. وعلى بركه الله هانتوما معايا. غادي نوضع في الكوكوط ديالي يعني الاقامه كامله. ياك ان شاء الله كنتمنى هاد الوجبه تنال الاعجاب ديالكم. وان شاء الله على بركه الله علاش لا. غادي نوضعوا الكرعين، يعني الكرعين على عدد الاشخاص. يعني كل واحد كما كنقول لكم عينو ميزانو. وكنتمنى ان هاد الوجبه انها تنال الاعجاب ديالكم. وان شاء الله كنتمنى انني نكون على حسن الظن كيف العاده. صراحه كتجي بنينه. كنحاول يعني ديما تنشوفها هي كيفاش كدير ليها، وداكشي كتجي صراحه هائله. وكيجي فيها واحد الريحه زوينه، يعني ملي كترديها فوق الفاخر كتبقاي تشمي ديك الريحه طالعه على مزويناتها. المهم حنايا ان شاء الله غادي نطيبوها فوق البوطه. الناس تاع الغربه ما يمكنش اليوم يبقاو يشعلوا كل زع الفاخر، سينو غادي يجيو البومبيات طفيوها. ايوا هادشي اللي كاين. ان شاء الله على بركه الله غادي نوضعوا البصله والاقامه ديالتنا انها تشحر فوق البوطه، ونضيف عليها قليل من زيت العود. يعني المقدار اللي تكفيكم، يعني عينكم ميزانكم. يعني ما يمكنش نقول لكم المقدار ديال الزيت وانتم عندكم كميه هكذا. يعني كل واحد عينو ميزانو. انا بغيت نشاركو معكم وتمنيت انه ينال الاعجاب ديالكم وتشجيعاتكم كيف العاده. هانتوما معايا. بعد ما وضعنا فوق البوطه يعني غنحاولوا اننا نحركو كيما هكذا، يعني باش تخلط فيه كل شيء. الريحه ديالته كتطلع فيها ريحه زوينه مع البصله والثومه والاقامه والزعفرينه. يعني كتجي صراحه مزيون، وكيتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. وان شاء الله على بركه الله بما تخلت لنا البصله والاقامه والزيت اللي درناها فيها ان شاء الله. هانتوما معايا ما تمشيو فين. بعد ما تقلت لينا الكرعين ديالنا البصيله والثومه والاقامه اللي درنا فيها وزيت العود والزيت الروميه، ان شاء الله على بركه الله غنضيفوا الحمص ديالنا. وهانتوما معايا
غنضيفو المقدار ديالنا ديال الحمص اللي غادي يكفينا، يعني انا ندير على جوج الاشخاص وانتم لكم اختيار كل واحد على اللي كاين في الدار وعلى الموجود. وان شاء الله غادي نضيف دابا الماء، الكاس ديالي ديال الماء غادي نقاد ليا فيه القرعين. صراحه الريحه هائله طالعه منهم وزوينه، وكنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. وان شاء الله على بركه الله ما تنساونيش التشجيعات، وغادي نحاول انني نضيف شويه ديال الماء انني نزيدو ونسد الكوكوط ديالي. وها نتوما معايا بعد ما يطيب لينا الكرعين والحمص ديالنا ونقدموا لكم الصحه والراحه. ما تمشيو فين. بعد ما طاب الكرعين ديالنا كنقدموا لكم بالصحه والراحه، وكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. وشكرا لكم وشكرا لانضمامكم لقناه توب ايطالي. وكيف العاده ما تنساوناش بلي جيم، ما تنساوناش بلي زابوني، ما تنساوناش بلي كومونتير، وحقكم في الجنه. وكنتمنى انها طريقه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. الصراحه كتجي بنينه وكيجي واكحه، يعني ما تجيش فيها داك الميمان بزاف. وان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. وانتي كيف العاده ما تنسينيش بلي زابوني وما تنسينيش بلي لايك وتبارطاجي مع الاصدقاء ديالك. علاش لا، ديما الجديد مع توب ايطالي. شكرا لكم وشكرا لتتبعكم لقناتنا، والى اللقاء ان شاء الله في فرصه اخرى او وجبه اخرى او وصفه باذن الله. الله يسهل على كل واحد. وان شاء الله كنتمنى انكم ديما تكونوا معايا حتى توصل لهاد القناه ل1000 ابوني. وعلاش كنتمنى انكم تساندوني حتى توصل هاد القناه 4000 ساعه و1000 ابوني. علاش لا. وان شاء الله ما كاين غير الجديد مع الطب ايطالي. ما تمشوا فين، ديما الطب ايطالي راكم في البال. وما تنساوناش نتوما. لكم مني اجمل التحيه وشكرا لكم وشكرا لتتبعكم قناتنا. شكرا وسلامه.